جايز اليوم بدنا نحكي عن هيدا الديفايس من شركة سي بي الكترونيكس. هيدا الديفايس هو وايرلس كنترولر بيجي معه 2 ريموت. هلا نحن اللي عملناه انه فتحنا العلبة تبعيته مثل ما عم بتشوفوا هون، ورح نعلمكم بهيدا الفيديو كيف بتبرمجوا الريموت على هيدا الديفايس. بالاول بدنا نقول انه في 7 مود موجودين هون، واذا بتكبسوا 8 مرات على هذه الكبسه بترستوا، يعني بتمحوا كل الريموت كنترولات اللي هن ديجا معلمين على هيدي الديفايس. بالاول رح نبلش كيف منبرمج الريموت كنترول على اول مود. دونك تنبرمج الريموت بنكبس الكبسه مره واحده وبنضلنا كبسين على الآ، بتضوي الليد وبتطفي، وبس تضلنا مضويه يعني تعلمت. دونك هلا نحن برمجنا هيدا الريموت على اول مود. يعني هلا اذا بتشوفوا بس اكبس على الآ، انا وكابيس الرولي متكوكه، بس شيل ايدي عن الكبسه الرولي بتبطل متكوكه. دونك بكبس بتضلها متكوكه، شيل ايدي بتبطل. سيم فور كل الباتنز الباقيين. هيدا اول مود. هلا اذا نحن ما بدنا هيدا المود، بدنا مود انه اكبس تضلها دايره، ارجع اكبس طفي، بنكبس 8 مرات تنرجع على الريسيت. 1 2 3 4 5 6 7 8. بننطر الليد تضوي وتطفي، ترجع تطفي على الاخر يعني رستت. هلا بدنا نبرمجها تاني مود. تاني مود يعني بنكبس كبستين مع بعضهم، 1 2، بنرجع بنضلنا كابسين على الآ، بس تضلها دايره يعني تعلمتها. دونك هلا شو بيصير؟ اللي بيصير انه بس اكبس على آ بتضلها تاكل الرولي تبعها، بس ارجع اكبس على آ مرة تانية بتطفي الرولي. دونك انا بآ بدوي، برجع بكبس آ بطفي. نفس الشي للبي، مثلا هيدا البي بكبس بدوي، برجع بكبس طفي. نفس الشي للسي والدي. دونك كل كبسة بتخليني ضوي طفي ضوي طفي من نفس الوحدة. في ضوي آ وارجع في كمان ضوي البي، بيكونوا هاي البي دايرة والآ دايرة. هلا تنقول انا ما بدي هيدا المود، بدي تالت مود. تنعمل تالت مود شو بنعمل؟ اول شي بدنا نرجع على الرصيد. دونك بدنا نكبس 8 مرات، 1 2 3 4 5 6 7 8. بننطرها تضوي وتطفي وتضلها مطفية يعني رستت. هلا اذا بدنا نبرمجها تالت مود بنكبس 1 2 3 وبنرجع بنكبس على آ. هيدا هو تالت مود. شو بيصير بتالت مود؟ بس اكبس على آ بتكون هي كابسة، تأطفي آ بدي ضوي الرولي تاني بكبس ب، طفيت آ بس ب دارت. يعني ما عم تقدر تسمع صوت الملتي متر، رح جرب قربه لهون تيبين صوته. بس هلا انا اذا بكبس آ تطفي ب، اذا بكبس ب تطفي آ. اوكي. اذا مثلا بدي ضوي سي بكبس سي بتدور، بدي طفي سي بكبس حيلا شي تاني، آ او ب او د وات ايفر. دونك جايز ما رح نعمل بقيه المودات سوا تما يطلع الفيديو كتير طويل، بس بشكل كتير سريع. المود كاتر يعني بنرجع بنكبس 4 مرات على البطن تنقدر نبرمجها. المود كاتر بخلينا نشوف الآ والبي بتصير اون اوف، بينما السي والدي نحن وكابسين بيعلقوا. يعني السي والدي بيمشوا مثل اول مود، وآ وبي بيمشوا اون اوف. المود 5 شو هو؟ كمان المود 5 يعني بنكبس 5 مرات على البوش بutton تنشوف شو هي. بالمود 5 الآ والبي بيطفوا وبيضووا بعضهم. يعني اذا بضوي آ بدي طفيها لازم اكبس بي تطفيها، بينما السي والدي بيمشوا مستقلين عن الآ والبي. السي والدي بيمشوا اون اوف عادي. المود 6 بيشبه كتير المود كات. والمود سات كمان يعني بنركبوا 7 مرات على الكبسه تنعمل المود سات. الآ والبي بيطفوا وبيضووا بعضهم، والسي والدي بيطفوا وبيضووا بعضهم. جايز هيدا الديفايس فيكم تلاقوه عند شركه سي بي الكترونيكس. فيكم تتواصلوا مع الشركه على الويب سايت اللي عم يقطع تحت الشاشه، او على التليفون وارقام التليفون اللي عم تقطع. وانا برجع بشوفكم بفيديوهات تانية.